حتى كمان لما بيتعور بيحس ان هو عنده مشكله جامده جدا، بيحب بلده وبيحب المنتخب بتاعه وبيقدم افضل حاجه عنده. شفناه النهارده من افضل اللعيبه اللي موجودين يا مدحت في 90 دقيقه. في دي ده جزء من لعيبه كاس العالم النهارده. ومنتخب البرازيل تتفرج على كريستيانو النهارده، على الاصرار والعزيمه اللي هو عايز يوصل له، وجاب هدف وضيع هدفين. انا مش عايز اقول العالم كله ضده ومش محدش عايز ياخده. اثبت للناس 37 سنه ان هو من افضل اللعيبه اللي جت في على مر العصور. فده برضو اصرار وعزيمه اللعيبه اللي بتثبت نفسها جوه كاس العالم. ممكن يجي له عروض احسن من مانشستر يونايتد. فانت بتتكلم في كاس عالم، ده اعلى ليفل من كره القدم. اي لعيب بيروح المنتخب بيأدي افضل حاجه عنده، عشان خلي بالك برضو ما هو اسمه بيزود رصيده وبيعمل ريكورد كويس من الاهداف من الاسيست، ياخد كاس عالم تاني، بيحافظ على اسم بلده، ودي حاجه مهمه جدا. فكل دي حاجات مهمه للعيبه الدوليه الثقيله زي نيمار وميسي وكريستيانو وكل اللعيبه الثقيله اللي موجوده اللي ليها اسامي كبيره، بتحافظ على اسم بلدها قبل اساميها.